السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1 من ليكزام ناسيونال 2021 لا سيسيون دو راتراباج. هاد ليكزيرسيس هذا عليه 4 بوين. قبل ما نبدا معكم لا كوريكسيون، بالنسبه لي بغى الكور تاع لي سويت نيميريك بي دي اف او لا لي زيكزيرسيس تاع لي سويت تاع الباك من 2008 حتى 2021 بي دي اف، او لا ليكزام تاع 2021 لا سيسيون نورمال، او لا سيسيون دو راتراباج، وحتى لي فونكسيون لوغاريتم، اللي بغى هاد الشيء اللي وريتكم بي دي اف غادي تلقاو لي ليان دو تيليشارجمون في الديسكريبسيون تاع هاد لا فيديو في يوتيوب، او لا صيفط ليا في هاد النيميرو واتساب هذا وقول لي لي بي دي اف تاع بي سي اس في تي بي اوف، وغادي نصيفط لك هادشي كامل اللي قلت لك دابا. نمشي معكم دابا ليكزيرسيس. دونك في ليكزيرسيس عطاونا سوا يو لي ان لا سويت نيميريك مديفيني ا بارتير دو زيرو، اي دو زيرو هي ان تيير، وعطاونا اي دو ان بلس ان الفورميل تاعها بوغ توت ان ابارتيال ان. لا كيسيون الاولانيه فهاد لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا نمونطريو بان بوغ توت ان ابارتيال ان اي دو ان راه كومبريس ستريكتومون اونتر زيرو اي ان. الا رديتو البال تمايا واش عندنا لو تيرم جينيرال تاع لا سويت اي دو ان؟ لا. دونك في نظركم اش غنستعملو ريزونمون بار ريكورونس. montrons par récurrence que pour toute n à partir de n, u de n راها compris strictement entre 0 et 1. donc كما كتعرفوا اول ايطاب في الريكورونس هي l'initialisation. on a donc غنمشي نفيريفي واش هذه صحيحه pour شي اونتي ناتورال. هنايا الا رديتو البال في ليكزيرسيس عطاونا اي دو زيرو، دونك غنمشي نفيريفي واش هادي صحيحه بوغ ان ايكال زيرو. اون اي دو زيرو هي ان تيير، وهاد ان تيير راها كومبري ستريكتومون اونتر زيرو و ان. الور دونك هاد لا بروبريتي هادي مالها اي فري بوغ اشنو؟ بوغ ان ايكال زيرو. مزيان. ليطاب الثانيه في الريكورونس soit عندي هنا pour tout n à partir de n, donc soit n à partir de n montrons que نحاولوا نمونطريو واحد لامبليكاسيون هنا. شنو هو هاد لامبليكاسيون؟ هو الا كانت u du n compris strictement entre 0 et 1 alors u du n plus 1 حتى هي راها compris strictement entre 0 et 1. دوك نحاولوا نمونطريو بان هاد لامبليكاسيون راها فري بوغ توت ان ابارتيال لان. شنو خصنا نمونطريو في هاد ليطاب؟ ماشي هادي خصنا نمونطريو لامبليكاسيون بوغ توت ان ابارتيال لان. مزيان. دونك شنو غندير هنايا؟ غنمشي نمونطري هاد لينيغاليتي هي الاولى، ومن بعد نمونطري عاوتاني هادي. نبدا بديك يو لي ان بلس ا راه سوبيريور ستريكتومون من يو لي ان بلس ا سوبيريور ستريكتومون من زيرو اون. دونك باش نمونطري هاد لابليكاسيون غادي نسيبوزي هادي. الا رديتي البال اي دو ان بلس ا شنو فيها واحد بلس اي دو ان على 3 موا اي دو ان. دونك غنمشي نحاول ندير لونكادرومون تاع النوميناتور بوحدو وتاع الدينوميناتور بوحدو. دابا كندوي لكم مع زيرو، ولكن ملي نبغي نمونطري هادي راه ما خارجاش بلونكادرومون، ضروري خصني ندير لا ديفيرونس. مزيان. دونك غنحاول نشوف لو سين تاع النوميناتور اللي هو 1 بلس اي دو ان. دونك غادي ناجوتي هنا 1 وهنا 1. دونك اش غندير؟ غنحاول ندير النوميناتور والدينوميناتور تلقى وحده. دونك اي دو ان بلس 1 غناجوتي هنا 1 وغادي ناجوتي هنا وغتعطينا 2. مزيان.
اول حاجه نملتيبلي اي دو ان في موان زا، دونك عطينا هنا موان زا وهنا موان زيرو اللي هي زيرو. الوغ اشنو خص هادي باش نلقى الدينوميناتور؟ خصني 3. دونك اش غندير؟ غادي ناجوتي هنا 3 وهنا 3 وهنا 3. دونك 3 موان زان هي 2، 3 موان اي دو ان ها هي، و 3 موان زيرو ولا 3 بلس زيرو اللي هي 3. الوغ دونك هادو واحد بلس يو لي ان كي داير؟ كي داير لو سين تاعو واحد بلس يو دو ان راه ستريكتومون بوزيتيف، وكي دايره 3 موا يو لي ان راه سيبيريور من 2، دونك حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك واحد بلس يو دو ان على 3 موا يو دو ان، هاد الكونتيتي هادي راه غتكون ستريكتومون بوزيتيف. وشنو هي هادي؟ راه هي يو دو ان بلس 1 سوبيريور ستريكتومون بوزيتيف. دونك انا مونطريت هاد لينيغاليتي اللي دورت عليها بالاحمر. شنو بقى ليا؟ بقى ليا هادي باش نمونطري هادي. عافاكم هادي راه ما خرجتش بلونكادرومون، غنمشيو نديرو لا ديفيرونس. اللي دار واحد موا اي دو ان بلس 1 خص يلقى شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف، واللي دار اي دو ان بلس 1 موان زا خص يلقى شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف. قلنا ندير واحد موا اي دو ان بلس 1، دونك هي 1 موا، وغادي نمشي نعوض اي دو ان بلس 1 بداكشي اللي كتساوي هي واحد بلس اي دو ان على 3 موا اي دو ان. نحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دونك هاد الكونتيتي فوا 1 هي الومام، هاد الموان زا فوا هادشي غتعطينا موان زا موا اي دو ان، كلشي على 3 موا اي دو ان. مزيان. دونك عطينا 3 موان زا اللي هي 2 موان 2 اي دو ان، كلشي على 3 موا اي دو ان. الا رديتو معايا البال هاد 2 نقدر نفاكتوريزي بها. مزيان. وما تنساوش راني هادي باش نمونطري هاد لابليكاسيون غادي نسيبوزي هادي. دونك انا عندي الحق نستعمل هادي. نقدر قبل ما نبدا فاش اش غندير؟ سيبوزون هادي باش نمونطري هاد لابليكاسيون. اشنو غندير؟ غنسيبوزي هادي وغنحاول نمونطري هادي. غنستعمل الريزولمون ديريكت. دابا هادي عندي الحق نستعمل هادي، وهادي خصني نمونطريها، دونك هادي راه عندي الحق نستعملها. مزيان. الوغ لاحظوا معايا هادي غادي ناخذ منها غير اي دو ان راه انفيريور ستريكتومون منها. ردوا البال راه عندي الحق ناخذ غير واحد لينيغاليتي لانني درت غير لابليكاسيون. مزيان. اشنو خص هادي باش تولي بحال هادي؟ دونك غادي نهز هادي لان ونديها لهنا. دونك غتبقى لنا زيرو انفيريور ستريكتومون من هادي. الوغ دونك 2 فوا 1 موا اي دو ان كلشي على 3 موا اي دو ان. كي داير هاد الكونتيتي هادي تبعوا معايا. كي داير هاد واحد كي داير هاد الكونتيتي هادي، هادي ستريكتومون بوزيتيف، هادي ستريكتومون بوزيتيف، هاد دو ستريكتومون بوزيتيف. وكي دايره 3 موا اي دو ان حتى هي راه سوبيريور من دو، دونك حتى هي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش داير هادشي كامل ستريكتومون بوزيتيف. الوغ دونك الا كانت هادي ستريكتومون بوزيتيف، واخا نحيد هادي. الوغ اشنا هي هادي؟ راه هي 1 موا اي دو ان بلس 1. كي داير هاد الكونتيتي هادي ستريكتومون بوزيتيف، دونك 1 راه سوبيريور ستريكتومون من اي دو ان بلس 1. ايوا شنو بغينا نمونطريو دابا؟ راه هادشي اللي بغينا نمونطريو هنايا. بغينا نمونطريو بان 1 راه سوبيريور ستريكتومون من اي دو ان بلس. ها هي. غندير هنا واحد الكونكلوزيون. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان اي دو ان بلس 1 راه سوبيريور ستريكتومون من 0. ها هي. و انفيريور ستريكتومون من 1. بمعنى اخر سيبوزيت هادي ومونطريت هادي، دونك راه مونطريت هاد لامبليكاسيون هذا. شنو بقى لنا؟ بقى لنا ليطاب الاخرانيه في الريكيرونس اللي هي الكونكلوزيون. دونك اش غندير هنا؟ d'après le principe de récurrence on a شنو؟ داكشي اللي بغينا نمونطريو بان pour toute n appartient à n u du n راه compris strictement entre 0 et 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لا كيسيون الثانيه،
A. قالوا لنا تما مونطري كو بوغ توت ان ابارتي ان اي دو ان بلس ان موا اي دو ان راه يتيكال داك اللي عجب تمايا. دونك بغيت نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت باش غنبدل لا ريبونس بصوا. دونك سوا ان ابارتي ان اون اي دو ان بلس ان موا اي دو ان. غنمشي نرومبلاسي دو ان بلس ان بداكشي اللي كتساوي اللي هي واحد بلس اي دو ان على 3 موا اي دو ان. موا اي دو ان. دونك غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دونك هاد اي دو ان نقدر نعتبر الدينوميناتور تاعها هو واحد. دونك غتعطينا هاد الكونتيتي واحد اللي هي نفسها موا اي دو ان فوا هاد الدينوميناتور هذا كلشي على هاد الكونتيتي واحد اللي هي نفسها. دونك غتعطينا واحد بلس اي دو ان موان 3 اي دو ان والموا مع الموا غتعطينا بلس اي دو ان لو تو او كار. غنسبق هاد المونوم دو دوغري 2 اي لو ان موان 3 اي لو ان هي موان 2 اي دو ان و بلس 1 هي. وشنو هو هادشي الا رديت البال راها ايدونتيتي روماركابل هاديك هي اي دو ان موان زان لو تو او كار. دونك انا مونطريت داك. دونك اش غنكتب هنايا دونك بوغ توت ان ابارتي ان هاد لا ديفيرونس تيكال هادشي. مزيان. لا كيسيون بي. في لا كيسيون بي قال لك مونطري كو لا سويت اي دو ان راها كونفيرجونت. مزيان. لاحظوا معايا كي دايره 3 موا اي لي ان 3 موا اي لي ان كي دايره هي راه سوبيريور من 2 سوبيريور ستريكتومون من 2 دونك راها ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. وكي داير هادشي او كاري ديما شي حاجه او كاري ولا شي حاجه لا بويسونس يكون داك ليكسبوزون بير راه كتكون سوبيريور من زيرو. ردوا معايا البال هنا واش هو ايكال ولا ستريكت. هي في الحقيقه راه ستريكت. علاش ستريكت؟ لان الا رديتو البال هنايا اي دو ان راه ما عمرها ما تساوي واحد. فوقاش هادي غتكون كتساوي ايكال زيرو؟ فوقاش غتكون كتساوي زيرو؟ الا كانت اي دو ان كتساوي واحد. اشنو مونطرينا في لا كيسيون الاولانيه؟ بان اي دو ان راه انفيريور ستريكتومون من واحد دونك راه ما عمرها ما تساوي واحد. دونك نورمالمون هنا راه ستريكتومون. دونك كي داير هاد لا ديفيرونس ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غتقول لك سميتو كيفاش غتكون عندنا السويت؟ غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. دونك غنكتب اون بوغ توت ان ابارتيال ان اي دو ان بلس 1 موا اي دو ان. هاد لا ديفيرونس هذا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا سويت اي دو ان مالها اي ستريكتومون. علاش؟ لان هنا كاينه ستريكت. ستريكتومون مالها ستريكتومون كرواسونت. مزيان. دونك لا سويت عندنا ستريكتومون كرواسونت. مزيان. اي اشنو ممكن نقول على لا سويت اي دو ان؟ ممكن نقول عليها راه هادشي اللي مونطرينا هنا هاد لا كيسيون هادي من هنا حتى لهنا بوغ توت ان قلنا هادشي. اش ممكن نقول؟ بان لا سويت اي دو ان راها بورني هنايا باش نمونطري بانها كونفيرجونت بويسكو راها ستريكتومون كرواسونت ولا راها كرواسونت. اشنو باقي خصها باش تولي كونفيرجونت دابري لو تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون؟ اشنو خصها تكون ماجوري. ايوا راه عندنا بورني دونك راها ماجوري. باش ماجوري تما لا سويت راها ماجوري بار ان. دونك مال هادي اي ماجوري. مزيان. نمشي معكم للتيوريم باش تفهموني شنو كنقول. ها هي التيوريم. شنو كتقولنا التيوريم؟ بان توت سويت كرواسونت ماجوري راها كونفيرجونت. دونك بويسكو هادي ستريكتومون كرواسونت دونك راها كرواسونت. دونك اش نكتب هنايا دو اي دو ان مالها اي كونفيرجونت d'après le théorème de la convergence monotone. مزيان. نشوفوا لا كيسيون اللي من بعد. لا كيسيون 3
لا كيسيون 3 غادي يليو لينا لا سويت اي دو ان مع واحد لا سويت اخرى اللي هي في دو ان. ولا كيسيون ا بغينا نمونطريو بان في دو ان اي اون سويت اريثميتيك ونحددو سا ريزون او سون بروميير تيرم. دونك في هاد لا كيسيون 3 شنو عندنا؟ اون ا في دو ان لو تيرم جينيرال تاعها كيساوي واحد على ان موان اي دو ان، هادشي بوغ توت ان ابارتيان ل ان. دونك لو تيرم بويسكو هنا عندنا بوغ توت ان ابارتيان ل ان، دونك لو تيرم لو بروميير تيرم تاع في دو ان غادي يكون هو في دو زيرو. تا من بعد نحددو. قالوا لنا نمونطريو بان في دو ان اي اون سويت اريثميتيك. دونك مونطرون كو في دو ان لا سويت، دونك خصني نديرها اونتر بارونتيز مالها اي اريثميتيك. سيتادير شنو خصنا نمونطري؟ سيتادير شنو خصنا نمونطري؟ خصنا نمونطري بان il existe واحد الاغ غابارتيال الاغ اودي. خصنا نمونطري بانه il existe واحد الغيه الاغ، من بعد هذاك الاغ غيكون هو سا ريزون تاع هاد لا سويت. خصنا نمونطري بان il existe واحد الاغ غابارتيال اغ تيل كو pour tout n appartient à n on a شنو v de n plus 1 moins v de n يتيقال هذاك الاغ. إلا مونطريت هادشي غنقول بان لا سويت في دو ان اي اريثميتيك دو ريزون ار. مزيان. دونك باش نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت، باش غنبدا بصوا. دونك غنبدا لا ريبونس تاعي بصوا ان ابارتيان لان. اون غنمشي نحاول نحسب هاد لا ديفيرونس ونلقى راه كيساوي ان غيال، وردوا البال هاد الغيال هذا انديبوندون دو ان، ما خصش تكون فيه ان، خص نلقاه جوج 4 بي راسين 2 موان مليون صافي. قلنا في دو ان بلس 1 موان في دو ان. اشنو هي في دو ان بلس 1؟ هو غنرجع لهادي فيما لقيت انا غادي نرومبلاسيها بان بلس 1 موان في دو ان. واشنو هي في دو ان؟ هي واحد على واحد موان اي دو ان. مزيان. لاحظوا معايا عافاكم هاد الفرق هذا راه فايت حسبناه، هو هذا بالضبط. دوك عطينا هنايا واحد على اشنو؟ هذا هو الكوسيون الكبير. هاد لا ديفيرونس راه فايت حسبتو، هو هذا نستعمل هادشي. دوك عطينا 2 فاكتور دو 1 موان اي دو ان كلشي على 3 موان اي دو ان موان 1 على 1 موان اي دو ان. مزيان. دونك ما كاينلاش من هنا نبقى نعاود الكالكول تمايا. مزيان. هنا شنو عندي لانفيرس تاع ا على بي اللي هو بي على ا. دونك شنو غندير باش نجمع هادي؟ غنرجع الدينوميناتور كوما، دونك غادي نملتيبلي هنا في 2 هنا في 2. مزيان. دوك عطينا الدينوميناتور كوما هو هذا، غنحاول ندير لا ديفيرونس تاع الدينوميناتور حتى عندي هنا موان. دوك عطينا ليا 3 موان اي دو ان موان 2. متنساوش راه خصني نلقى غيال. دونك 3 موان 2 هي 1 و موان اي دو ان ها هي. غتمشي لنا هاد الكونتيتي مع هاد الكونتيتي غتبقى ليا 1 سور 2. دابا هاد 1 سور 2 هو ار. دونك هنا مونطريت ليكزيستونس تاع ار. هي في الحقيقه هنا راه ليكزيست ان يونيك ار ماشي بزاف. مزيان. دونك اش غنقول دابا؟ دونك لا سويت في دو ان مالها اي اريثميتيك دو ريزون ار شحال كيساوي ان دومي. مزيان. اي شنو هو سون بروميير تيرم؟ هو في دو زيرو. اي في دو زيرو يتيقال شنو؟ 1 على 1 موان يو دو زيرو. فيما لقيت ان غنعوضها هنا بزيرو، فيما لقيت ان غنعوضها بزيرو. مزيان. دونك عطينا 1 على 1 موان شنو هي يو دو زيرو؟ هو ان تيير. دونك عطينا هي 1 على 2 سور 3 و لانفيرس تاع 2 سور 3 هو 3 سور 2.
مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون بي. La question P, on a déterminé V de n en fonction de n. Donc, qui dira dans la suite V de n? Alors, il y a une suite arithmétique. Donc, on a V de n, malha, et arithmétique. Alors, donc, puisque V de n est arithmétique, غنمشي نرجع نشوف شنو هي لو تيرم جينيرال ديون سويت arithmétique. هو هذا. دونك ملي كتكون عندنا شي سويت arithmétique شحال كيساوي لو تيرم جينيرال هو هذا، وهذا الشيء راه صحيح. كيف ما بغى يكون ان بي من اي، دابا عندنا اي في هذه الحاله هي لونسومبل ان. الوغ شنو؟ الوغ بوغ توت ان و بي من ان كاري on a شنو؟ on a V de n est égal à شنو؟ V de P plus n moins P fois R. R عندنا في هذه الحالة هي ان دومي. مزيان؟ دونك اش غندير هنايا؟ باش نلقى V de n اش غندير؟ غنمشي لهاد بي ونعطيها زيرو، حيت هادي صحيحة كيف ما بغى يكون بي من n، دونك غيكون صحيح حتى بي إلا عطينا بي زيرو. دونك بي إيكال زيرو بوغ بي إيكال زيرو اش غادي نلقاو؟ اون تخوف كو غادي نلقاو بان في دو ان يتيكال في دو زيرو بلوس شنو؟ ان موان زيرو اللي هي ان فوا ار اللي هي ان دومي. هادشي بوغ توت ان ابارتي ان، حيت ان ما عوضتهاش. معنى اخر غادي نلقاو بان في دو ان كتساوي في دو زيرو. شنو هي في دو زيرو؟ الله حسبناها هي 3 sur 2 plus n sur 2. هادشي pour tout n appartient à n. Donc هنا حددت لو تيرم جينيرال تاع لا سويت في دو n. مزيان. et on déduire que i de n est égal داك العجب حتى هي pour tout n. donc باش نغض لا ريبونس تاعي بسوا n appartient à n on a شنو عندنا في لونتي تاع لا كيسيون 3 في دو ان ايتيغال شنو؟ 1 على 1 موا اي دو ان. دونك 1 انا امبليك جيب هادي لهنا وهادي لهنا، دونك 1 موا اي دو ان راه كتساوي 1 على اي دو ان، لا 1 على في دو ان. ديت هادي لهنا قلبت لهم البلايص. مزيان. دونك باش نلقى اي دو ان غندي اي دو ان لهنا وغنجيب هادي لهنا. من اخر غادي نلقى اي دو ان يتيكال شنو؟ 1 موا 1 على في دو ان. دونك 1 موا اشنو غندير لهنا؟ واخا لاحظوا معايا هادي لاحظوا معايا واحد الحاجه، هاد في دو ان هادي راه عندي دينوميناتور كومان، دونك هي شحال؟ هي 3 بلس ان. مزيان. شنو عندي هنايا؟ اشنو غندير لديك الفيديو ان؟ غادي ندير لها لانفيرس، حيت عندي 1 على فيديو ان والمهايه. اشنو هو لانفيرس تاع هاد الكوسيون هذا؟ هو 2 على 3 بلس ان. دونك غادي نلقى بان اي دو ان ايتيكال شنو؟ غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دونك هاد الكونتيتي فوا هادي ها هي موان 2. دونك غادي نلقى بان اي دو ان يتيكال شنو؟ 3 بلس ان، هنا ان ها هي و 3 موان 2 راه هي بلس 1. دونك انا مونطريت داكشي اللي قالوا لي كيف ما بغى يكون ان. هادي راه صحيحه دابا بوغ توت ان ابارتي لان. علاش؟ لان انا بديت لا ريبو هادشي صحيح كيف ما بغى يكون ان من ان. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا كيسيون سي. La question C, on a calculé la limite de la suite I du n. On a,
pour toute n appartiennent à n شنو مونطرينا؟ مونطرينا بأن u du n est égal à شنو؟ n plus 1 على n plus 3. Alors la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u du n غادي نرامبلاسي u du n بداكشي اللي كتساوي. دونك الا رديتو معايا البالي لا عوضت غادي نلقى فورما ديتيرميني، غادي نلقى بلوس انفيني على بلوس انفيني. دونك اشنو غندير هنايا؟ غادي نفاكتوريزي الفوق بان وغادي نفاكتوريزي في الدينوميناتور بان. سمحوا لي هنا واحد حيت فاكتوريزيت بها غتمشي لنا هادي مع هادي. دونك غتبقى لنا لا ليميت ايكالا 1 وغنقول علاش كار لا ليميت في بلوس لانفيني تاع 1 سور ان هي 0 وحتى لا ليميت في بلوس لانفيني تاع 3 سور ان حتى هي كتساوي 0. دونك تعطينا هادي ان راه مشات تعطينا 1 بلس 0 على 1 بلس 0 اللي هي 1 على 1 اللي هي 1. انا حطيت 1 وقلت علاش. مزيان. لا كيسيون 4 La question 4 قالوا لنا à partir de quelle valeur de n attend u du n supérieur ou égal من داك العجب. دونك غنبدا لا ريبونس تاعي بسوا n appartient ل n. on a شنو غندير؟ غنمشي نبدا من داكشي اللي قالوا لي u du n supérieur ou égal من هاد العجب هذا. امبليك غادي نرومبلاسي دو ان بداكشي اللي كتساوي مونطريناها بانها هي ان بلس 1 على ان بلس 3. مزيان. هاد الكونتيتي راه ستريكتومون بوزيتيف دونك غنديها هنا وما غنغيرش لوردر، وهاد لو نومبر هذا هاد الدينوميناتور غنديه هنا غيولي برودوي وما غاديش نغير لوردر. دونك عطينا بحال هكا ديت هاد الكونتيتي هنا ما غيرش لوردر حيت ستريكتومون بوزيتيف، وديت هاد الكونتيتي هنا غتولي برودوي ما غاديش نغير لوردر حيت حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا غادي نديفلوبي هاد الكونتيتي غنجيبها عندي هادي عطاتينها واخا وهادي غنرجع لهنا. دونك هاد العجب هذا مو هذا غيعطينا ان سوبيريور ايكال مناش، وغنهز الكالكولو وغنحاول نحسب هادشي. دونك اشنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ هذه غتكون صحيحه ابارتيغ من 2021. قالوا لنا ابارتيغ دو كيل فالور دو ان باش تكون هذيك الساعه هي هذيك. دونك ابارتيغ من اش من فالور هي هذه. من كل ما كان ان كبر من 2021 ديما غادي تكون هذه صحيحه. Donc on écrit donc à partir de n est égal à 2021 on a ردوا البال قلت ابارتيغ ماشي بالنسبه لان لا ابارتيغ من هاد لا فالور هادي اون شنو زعما من ديك لا فالور الفوق حيت عندي هنا ان سوبيريور اون شنو اي دو ان سوبيريور ايكال من هاد العجب هذا. وهاد لا كيسيون هادي راه هاد لو نومبر هذا راه عنده معنى حيت هذا اكزام ناسيونال تاع 2021. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.